مرحبا اخواتي، كيفكم؟ اليوم الحلقة خصيصا للاطفال الصغار، فخليكم معنا. نحن الان متواجدين عند جنينة دروبة، يلا خليكم معنا. مرحبا. مرحبا. كيفك؟ الحمد لله. مرحبا. الحمد لله. كيفك؟ الحمد لله. أي صف؟ 4 سنين. عمرك 4 سنين؟ يا وأنت أي صف؟ 5. عمرك 5 سنين؟ ما داخلي بالمدرسة؟ لا كنت داخلي بس بابا بطلني. بابا بطلي. طيب السؤال اليوم 1 زائد 1. 2. صح. وأنت شو اسمي؟ لين لابيتي. لين لابيتي. ايه عراسي. خليكم. هاي إلي، هاي للصبية. يلا قولوا باي للكاميرا، قولوا باي. يلا باي. مرحبا. وقفت. مرحبا. جاوبت جاوبت. مرحبا. كيفي؟ أي صف؟ احكي احكي معي، أي صف؟ بس ما عم تحكي معي. تحكي أجنبي؟ شو اسمي؟ شو اسمي؟ شو اسمي؟ شو اسمي؟ شو اسمي؟ أي صف؟ طيب what's your name? I am Mila. I am Mila. طيب how old are you? I am Mila. خطأ. طيب منين أنت؟ أمارات. أمارات؟ إيه. إمارات؟ إيه. طيب ليش حلو أنت؟ طيب 1 زائد 1. 2. 2؟ صح. حطيها. تفضل يا ميلا. قولي باي للكاميرا. باي. باي للكاميرا، قولي باي للكاميرا. باي. باي. يلا باي. مرحبا. طيب مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ رؤى. عاشت الأسامي، أنت شو اسمك؟ عبد الرحمن. عراسي عبد الرحمن، أي صف؟ ما دخلت الروضة. ما دخلت؟ طيب أي صف؟ رابع. رابع؟ طيب هلا السؤال 1 زائد 1. 1 زائد 1. 2. قول 2. 2. صح. طيب 1 زائد 1. 2. صح. خليكم. هاي إلي وهاي إلك. آخر شيء تعطينا شعراتك. يلا قول باي للكاميرا، قول باي. باي. يلا قول، يلا باي. تحت. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. أي صف؟ خامس. طيب شو اسمي؟ ماسة. طيب هلا رح نصعب لك السؤال شوي. 4 ضرب 2. 8. صح. تفضلي. قولي باي للكاميرا بس. باي. خلاص يا عم. مرحبا. أهلين. كيفك؟ منيحة. شو اسمي؟ اسمي زينب. عاشت الأسامي يا زينب. طيب قد ايه عمري؟ 5 سنين. العمر كله. هلا السؤال اليوم 1 زائد 1. 2. صح. طيب هلا ربحت انت معنا. هات. وهاي كيك لزينب. قولي bye للكاميرا. امسكيها. احكي كلمة. شو بدك تقولي؟ احكي كلمة. بدي أدعس بشار. شو؟ بدي أدعس بشار. دعسي. أرضية أرضية. يلا احكيها احكيها بشار. بدي هاي أدعس بشار. سبي لبشار. يلعنه. يلا bye. bye.